في قلب غزة، حيث الحرب تسرق كل شيء، هناك من لا تزال تحلم. أنا اسمي لين، عمري 11 عام. إحنا بيتنا انقصف، راحت غرفتي وألعابي وكتبي. أنا كنت خايفة كتير أفقد حقي في التعليم لأني متفوقة وكنت أبكي دائما، لكن بعد افتتاح مدرسة الخدمة فاونديشن باكستان الحمد لله قدرت أرجع أتعلم لحتى أحقق حلمي بأني أصير طبيبة. لم تمنعها الصواريخ ولم تكسرها الظروف. لين آمنت أن التعليم هو طريقها الوحيد نحو الأمل. لين ليست وحدها، بل هي قصة كل طالب وطالبة في غزة يرسمون المستقبل من بين الركام. الحرب أخذت أشياء كتير بس ما رح تاخد حلمي. أنا لين وأنا مش رح أستسلم. شكرا للخدمة فاونديشن باكستان.